مرحباً! اضغط هنا للاشتراك. مرحباً، أنا كيكي. هؤلاء أصدقائي الطيور. مع من ستذهب للعب الآن؟ طوقان؟ هذا هو الطوقان، لديه منقار كبير جداً. ما هي طيور الطوقان؟ اذهب وابحث عنها. هذه الفتحة صغيرة بعض الشيء. قم بتكبيرها حتى يتمكن الطوقان من العيش بها. يا له من منزل جديد رائع! فقست صغار الطوقان. الطوقان الأب ذاهب للبحث عن الطعام. تحب طيور الطوقان الطيران من فرع لآخر، كما تحب تناول الفواكه الصغيرة. ساعدها في العثور على الفواكه الصغيرة. انقر على الفرع الثابت حتى تتمكن من القفز إلى الأمام. مذهل! لقد عثر الطوقان الأب على الكثير من الطعام. لقد أحضر الطوقان الأب الكثير من الطعام اللذيذ. يستمتع صغار الطوقان بوقت كبير للاحتفال. لقد قضيت وقتا ممتعا معك يا صديقي طوقان. لنلعب مرة أخرى في المرة القادمة. هذه هي البجعة، لديها رقبة طويلة جدا. أين تعيش البجعة؟ اذهب وابحث عنها. لقد عثرت عليها. يعيش البجع بين غور القصب على ضفاف البحيرة. لقد فقست صغار البجع. يتعلم صغار البجع السباحة تحت رعاية والديهم. صغار البجع المشاغبون يركضون. قم بإعادتهم. لا تركض. هناك نسر قادم. تغلب على النسر. البجع يحمي صغاره. تم إبعاد النسر.
اضغط على صغير البجع للتخلص من غير المرغوب فيه. يبدو أفضل كثيراً، ولكن ما زالت هناك بعض الأشياء الأخرى. شكراً لك، لقد أصبح صغير البجع أكثر نظافة الآن. يطير البجع جنوباً في فصل الشتاء. إنهم يطيرون أحياناً على شكل في، وأحياناً في خط مستقيم واحد. يتدور صغار البجع جوعاً بعد رحلة طويلة. إنهم يشعرون بالشبع وأقوياء بما يكفي ليتمكنوا من الطيران. لقد قضيت وقتا ممتعا معك يا صديقي بجع. لنلعب مرة أخرى في المرة القادمة. هذه هي الحمامة، إنها تهدل باستمرار. أين تعيش الحمامة؟ اذهب وابحث عنها. لقد عثرت عليها. يعيش الحمام في أسراب. ستقوم الحمامة بتسليم الرسالة. قم بختم الخطاب. يجب تسليم الرسائل هنا. تسلم الحمامة الرسالة على طول طريق ثابت. يجب تسليم الرسائل هنا. يجب تسليم الرسائل هنا. تسلم الحمامة الرسالة على طول طريق ثابت. يجب تسليم الرسائل هنا. ضع الرسالة في صندوق البريد ذي اللون نفسه. أحسنتم. لقد قام الحمام ساعي البريد بعمل جيد في توصيل الرسائل. لنقوم بإطعامه. ممتلئ البطون ويمكنهم الاستمرار في تسليم الرسائل. لقد قضيت وقتا
يا صديقي؟ حمامة. لنلعب مرة أخرى في المرة القادمة. هذا هو الببغاء، لديه ريش جميل. أين يعيش الببغاوات؟ اذهب وابحث عنها. لقد عثرت عليها. يعيش الببغاوات في فتحات الأشجار في الغابة. فقست صغار الببغاوات. الببغاء الأب سعيد للغاية. أوه، لقد تلوث ريشه من اللعب في الطين. لننظفه. واو واو لنضع بعض الريش الجميل للببغاء. واو واو جميل جدا. واو يمكن الببغاء تقليد ما نقوله. لنشاهده وهو يفعل ذلك. أريد ذلك. تفاح تفاح تفاح. الببغاء رائع للغاية. أريد ذلك. مانجو مانجو مانجو. أريد ذلك. كرز كرز كرز. واو، مذهل. أريد ذلك. كرة كرة كرة. أريد ذلك. قبعة قبعة قبعة. هاي الببغاء رائع للغاية. أحضر الببغاء الأب بعض الطعام لصغاره. إنهم ممتلئ البطون ويشعرون بالسعادة. لقد قضيت وقتا ممتعا معك يا صديقي ببغاء. لنلعب مرة أخرى في المرة القادمة. هذا هو النسر، لديه منقار يشبه الخطاف. أين تعيش النسور؟ اذهب وابحث عنها. لقد عثرت عليها. تعيش النسور عاليا على قمم الأشجار. تتعلم أفراخ النسر الطيران. فرخ النسر خائف قليلا. تشجعه أمه على الطيران. اسحب فرخ النسر، لا تصطدم بالأشجار. هيا، لن يستغرق الأمر طويلا حتى يتعلم فرخ النسر الطيران.
لقد تعلم فرخ النسر أخيراً كيفية الطيران. أحسنت! يأتي النسر إلى البحر للبحث عن الطعام. تأكد من العثور على هذه الأسماك. واو! النسر سريع حقاً. تأكد من العثور على هذه الأسماك. لقد اصطاد سمكة. مذهل! تأكد من العثور على هذه الأسماك. وواحدة أخرى. تأكد من العثور على هذه الأسماك. واو! النسر سريع حقاً. تأكد من العثور على هذه الأسماك. لقد اصطاد سمكة. مذهل! تأكد من العثور على هذه الأسماك. وواحدة أخرى. لقد عثر النسر الأب على كثير من الطعام. تناولت كل أفراخ النسر طعامها حتى امتلأت بطونها. إنهم سعداء للغاية. لقد قضيت وقتا ممتعا معك يا صديقي. النسر. لنلعب مرة أخرى في المرة القادمة. هذا هو الثنونو. لديه ذيل يشبه المقاس. أين تعيش طيور الثنونو؟ اذهب وابحث عنها. لقد عثرت عليها. تعيش طيور الثنونو تحت الأسطح. لقد أصبح صغار الثنونو أكبر من العش. إنهم يحتاجون إلى عش جديد. إننا نحتاج إلى هذه المواد لبناء منزل جديد. أرش، طين، ريش، فرع، ريش، طين، فرع. لقد عثرنا على كل المواد التي نحتاجها. رائع! لنساعد الثنونو في بناء العش. واو! يا له من عش جديد جميل. لنزين العش الجديد. إن الريش يمكن أن يجعل العش أكثر راحة. ضع صغار الثنونو في العش. يحب الثنونو أكل الحشرات. لذيذ جدا. لقد قضيت وقتا ممتعا معك يا صديقي. ثنونو. لنلعب مرة أخرى في المرة القادمة.